السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. شباب، شلونكم؟ شخباركم؟ مشتاق لكم. طبعا هواي صار ما منزل فيديو، بس لان تفاعلكم قليل وماكو مشتركين بالقناة، يعني مشاهدات توصل 1000 ومشتركين ماكو. اذا تريد تشترك بالقناة تدخل هيج اشتراك، وايضا راح يطلع عندك الجرس، تنطي تشغيل الجرس، تضغط على الجرس. المهم نرجع لموضوعنا. اذا نسيت ال password تدخل على الانترنت اللي هو من هنا، هذا البرنامج، تدخل تكتب فوق فيسبوك حتى لو بالعربي. هذا اللي انا محمل عندي. تدخل تكتب هنا اي رقم عندك، انا اكتب رقمين. ايش تكتب؟ والرمز انت ما تعرف الرمز اكيد، تكتب اي شيء من عندك، اي شيء، اي رمز يعني من يمك. راح يطلع هل نسيت كلمة المرور، تضغط عليها راح تطلع لك هيك، تضغط على متابعة، دزولك رمز على تليفونك. في 6 أرقام. هذا جتنا رسالة، هذا الرمز. مجرد ما ادخل الرمز راح تفتح الصفحة، ترجع كما كانت. وشكرا لكم واسف للإطالة. طبعا هذا كان انت مسوي الحساب برقم، اما هذا بايميل عادي، من هذا الايميل تقدر تثبت الايميل مالك هنا وتسوي، راح تجيك رسالة على الايميل وتاخذ الرسالة. شباب بس اريد من عندكم تشتركون بالقناة، لان جاي اشوف 1000 مشاهدة وماكو متابعين. فديتكم like واشتراك.